عشان الصيف يعني كل واحد له مزاجه ويا الاحسن ان الصيف يبقى فيها صح حمام بقى الدلع ما بقاش ياكل الفول انت حاطط فيها تحديق كمان لا مش تحديق عدس لا لا ده يا عدس بجد دينا دي في تينا لوحدها ايوه ايوه ما انت حاطط هنا ايه فيها التحديد بتاعها لا دي لوحدها دي تينا لوحدها دي عاتب ده انا قصدي اقول انت حاطط انت محددها نفسيا اه تمام قلت لك برضه عليها وانت جو حار تعال يا تامر انا الكسه بقى واشرب من كله اشرب من الشاي
اللي فات يا رجال بتاعها النهارده الشاي مجانا عند المعلم بركوت. شكل ده طبعا الفوز يعني ايه انا واحد 2 3 ده كده الاحمر ده يا باشا هي فوز ده شكل ده طبعا الفوز يعني ايه انا واحد 2 3 ده كده الاحمر ده يا باشا هي فوز ده شكل ده طبعا الفوز يعني ايه انا واحد 2 3 ده كده الاحمر ده يا باشا هي فوز ده شكل ده طبعا الفوز يعني ايه انا واحد 2 3 ده كده الاحمر ده يا باشا هي فوز ده شكل ده طبعا الفوز يعني ايه انا واحد 2 3 ده كده الاحمر ده يا باشا هي فوز ده شكل ده طبعا الفوز يعني ايه انا واحد 2 3 ده كده الاحمر ده يا باشا هي فوز ده شكل ده طبعا الفوز يعني ايه انا واحد 2 3 ده كده الاحمر ده ي